عليكم ومرحبا بكم. donc اليوم باقي 7 ايام للرجوع ديال راجلي، وال update الكبيرة الكبيرة بزاف هي انه منين جاي ياخذ le billet retour لقى الثمن تزاد بزاف بزاف بزاف، بما انه c'est les fêtes. وانا كان كيسحاب ليا راه هو شاري le billet aller-retour، donc بالنسبة لي c'est sûr غادي يجي le 20 et tout. mais دابا راه قلت ليه ما يمكنش ما تجيش le 20، ما يمكنش ما تجيش le 20، حيت انا déjà خديت ال congé ديالي le 20. المهم باش نرجع لل sujet ديال اليوم، باش نرجعوا بحال بديتو زعما كاين باش نهضروا على ال sujet ديال اليوم. سولتكم في انستغرام شنو تبغيو يكون ال sujet ديال اليوم، جاوني بزاف ديال بلاتي بلاتي les gars، ما قلتش لكم دابا شحال الساعه، ما قلتش لكم شحال الساعة دابا 21h15. يلاه ساليت من الطياب ديال العشاء parce que الوقت دركني بزاف اليوم، بزاف بزاف بزاف. d'habitude الدراري كينعسوا مع 8:30 واليوم دركني الوقت، donc يلاه ساليت من الطياب العشاء، الدراري كياكلوا وانا جيت جلست باش نصور. وعارفه الضو ماشي تلي، عارفه عارفه عارفه، حيت مازال ما شريتش les lumières professionnelles وجلست غير en face مع la lampe اللي عندي في la chambre à coucher وصافي، وجلست في اكثر بلاصة neutre في la chambre à coucher. المهم ملي سولتكم في انستغرام هادي شي شوية غتكون مع شي 7:30 اشنو تبغيو يكون ال sujet ديال اليوم في ال sondage في story، قلتوا لي كنتو، المهم كانوا بزاف ديال les réponses، ما بيناتهم بزاف ديال الناس تيقولوا لي ديري لنا فيديو على الثقة في النفس. انا déjà درت لكم فيديو على الثقة في النفس، نخلي لكم هنايا. موضوع اخر تا هو قلتوا لي بزاف نهضر عليه هو كيفاش درتي يوتيوب وكيفاش كت gérer النظرة ديال الناس عليك. المهم كيفاش درتي يوتيوب، كيفاش كتربحي الفلوس وداكشي. حتى هذا ال sujet كنت هضرت عليه في la vidéo اللي درت انا وزينب اختي، حتى نخلي لكم في الاخر ديال الفيديو غادي تخرج لكم. ولكن بغيت نهضر لكم على le sujet ديال كيفاش كن gérer نظره الناس ليا. شوف باش ن situer كم مزيان، فاش كنت صغيرة ما كنتش très extravertie، enfin في العائله، ولكن مع الناس اللي ما كنعرفهمش j'étais pas très extravertie. ما كنتش داك البنت اللي كيبغيوها الناس في l'école، ما كنتش la chouchoute ديال tout le monde. هادشي فاش كنت صغيرة بزاف، ما كنتش la chouchoute ولا fille اللي بغا كلشي كيبغي يلعب معاها وداكشي كامل. وواحد الوقيته كنت كنحاول نشبه الناس، surtout في l'adolescence كنت كنحاول نشوف الناس كيفاش دايرين، نشوف البنات اللي معايا كيفاش دايرين، اللي كيعجبوا الناس كيفاش دايرين، ونحاول نكون بحالهم. واحد الوقيته فهمت بان انا en fait فاش كنحاول نشبه الناس، c'est vrai كنعجبهم، ولكن انا ما كيكونش عاجبني الحال. والهدف ديالي ماشي هو نرضي الاخر، الهدف ديالي طبيعة الحال هو نرضي راسي بعدا، ياك متفقين؟ donc بما انني باغي نكون فرحانة انايا الاولى، قلت مع راسي donc هاد القضية ديال نشبه الناس ما مسلكانيش، انا خصني ندير داكشي اللي بغيت. داكشي اللي كان لي بالي. في l'adolescence وال pré-adolescence كنت كنقرا بزاف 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 بزاف، vraiment بزاف. genre كنت كاع درت التحدي ديال كل نهار un livre. d'ailleurs قولوا لي واش تبغيوني ندير التحدي ديال une semaine un livre، الا بغيتو نقدر نديرو لكم و ça va au moins me permettre، حيت فاش لاحظت بلي فاش كندير التحديات كنكمل في الموضوع، كنكمل في l'engagement. مشات ليا الهضره. قولوا لي الا بغيتو ندير شي تحديات مختلفه، ولكن انا vraiment je tiens ندير هذا ديال une semaine un livre، في كل اخر الشهر نهضروا على اربعة ديال les livres par exemple. قولوا لي en commentaire، قولوا لي واش تبغوني نقرا des livres précis سمعتو عليهم او لا تبغوني نختار انا راسي ونجي في الاخر الشهر ونقول لكم. المهم هذه فكرة tout en passant. زعما كنت كنقول لكم ملي بديت كنقرا بزاف عرفت بلا حنا خاصنا ناخدو، enfin اثروا فيا بزاف ديال الكتاب، des كتاب عرب، كتاب des étrangers، des penseurs. من بعد je me suis intéressée les biographies. هنا فين كاع تبدل بزاف بزاف النظرة ديالي للحياة والنظرة ديالي على كيفاش خاصني نكون مع الناس. حيتاش الا عقلتوا على واحد الدرس في الفلسفه، d'ailleurs en parlant de فلسفه، بزاف الناس ils ont tendance à dire que الفلسفة ما كتليق حتى شي حاجه، ما كنقراوها غير هكاك. لا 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 لا، الفلسفة كتليق، كتفهم بها الحياة كامله. مثلا هادشي اللي حنا كنهضروا عليه دابا، هذا ال sujet هذا هو داك الدرس اللي كنا كنهضروا عليه فاش كنا في الثانوي اللي سميتو الاخر. voilà، donc الفلسفة كتنفع بزاف. donc من بعد je me suis intéressée aux biographies. في les biographies كتقرا كيفاش كيعيشوا وكيفاش كيفكروا وكيفاش فكروا الناس الناجحين، parce que ما نكتبوش biographie على شي واحد ما دارش شي حاجة واو. donc ما بيناتهم مثلا قريت la biographie ديال ستيف جوبز، قريت la biographie ديال خونا ديال مايكروسوفت، قريت la biographie ديال الاخر اللي داير تسلا، باي بال وداكشي. ما قريت بزاف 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 ديال les biographies ديال الناس ناجحين في حياتهم، و je me suis rendu compte بلي دوك الناس اللي ناجحين في حياتهم en fait ils s'en foutent des gens. ما عندهمش مشكل، فكر فيا انت كيف بغيتي، ماشي مشكل، المهم انا كنعرفني انا داير بحال هكذا، donc ماشي مشكل تفكر فيا انت كيف ما بغيتي وكيف ما رشق ليك، ياك. وانا حتى انايا هادشي ça m'a influencé بزاف بزاف بزاف، وماشي ça m'a influencé، حسيت بلا le truc logique. بصح نيت انا اش غندير، شنو كيفكر فيا بنادم؟ مثلا الصالون عندي في الدار فيه un espace فيه ثلاثة ديال les canapés وواحد l'espace vide، ودائما تيقولوا لي في العائلة مثلا: مريم، فرشي هاد البلاصه، ديري فيها شي كليسه، ديري فيها شي. هذيك البلاصة كيلعبوا فيها ولادي، كيديروا فيها tour بالبيكالا. تبارك الله حنا في المغرب ما عندناش بزاف ديال الجرادي ديال les espaces فين يلعبوا دراري صغار. اختي خليهم بعدا يجريو تما في ديك البليصه. بالنسبة لي انا ما كاين علاش نتفوكاليزا على اصلا نظره الاخر ليا. اللي كندير مع الاخر انا كنحاول نحترمو، مثلا ما نجرحوش، ما نصدموش بزاف، ما نشوكيش، بعد منه ما نعرف انا. هادشي كنحترم الاخر، هادشي اللي كنحاول ندير معاه، mais باش يدخل لي هاد الاخر في العظام لا. donc انا هذا اصلا هو اول principe، حياتي ما كدورش على الناس. انا كندير في داري داكشي اللي كيريحني هو الاول، عاد من بعد نقدر نفكر في مريم خصتي كي تشري واحد المانطه باش الا جاو عندك الضياف، مريم خصك ديري هادي باش الا جاو عندك الضياف. ولكن بدا كنفكر فينا حنا اللي عايشين في الدار واللي كنكونوا فيها دائما، d'ailleurs ما كيجيوش عندي الضياف بزاف، اللي كنكونوا فيها دائما، كيفاش كنعيشوا، كيفاش نكونوا à l'aise. donc اول حاجة هي هذه. ثاني حاجه، فهمت بلا في الوقيته اللي كنت كنحاول نكون بحال الناس ونعجب الناس، اللي هي l'adolescence الاول ديالها، en fait ما كنتش كنعجب الناس، زعما واخا كنبغي نعجبهم ما كنعجبهمش. donc اصلا انا de nature كيفاش كنهضر، كيفاش كنتصرف، كيفاش كنتحرك، كنهضر بزاف بيديا، ما كنعجبش الناس بزاف de nature بحال هكذا. الا كان شي واحد غير يحكم عليا من النظرة الاولى ما غاديش نعجبو. قولوا لي اول مرة شفتوني كيفاش جيتكم، ما جيتكمش هاد البنت زعما علاش كتهضر هكذا؟ mais d'habitude ما كندخلش نيشان الخاطر ديال الناس ولا كنعجب الناس ولا كنجيو ولا شي حاجه، كتهضر بزاف، كتهضر بحال هكذا، علاش كدير بحال هكذا وجهها؟ نا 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 نا. donc كيف ما درت انا ما نعجبش الناس، ما كنعجبهمش بزاف. donc ça rejoint la vidéo ديال البارح اللي قلت لكم فيها خاصنا نشوفوا l'objectif ديالنا. الا كنا كنمشيو في الجهة ديال l'objectif ديالنا راه ça va، وخاصنا نشوفوا واش حنا فرحانين. الا كنا حنا فرحانين ومرتاحين في ديك la situation وما كنضروا حتى شي واحد en plus، خلينا كيف ما حنايا، وكيف ما تيقولوا الناس الله يخلينا في صباغتنا. on évolue mais ما كنحاولوش نتبدلوا على قبل الناس، كنبقاو حنا وما حنا، on évolue avec le temps، حيت كنتعلموا بزاف د الحاجات، حيت الا ما ايفولويناش شي حاجة في شكل زعما c'est pas normal انك ما تبدلش ملي كدوز من بزاف ديال. Tu veux boire؟ D'accord chérie, va prendre le gobelet, tu mets de l'eau et tu bois. Ok. Allez, ferme la porte. C'était ولدي. الاخر انا العهد اللي عندي معاه هي انني كنحترمو، ما كنضروش، ما كنأذيش، ما كنديرو حتى شي حاجة خايبه، وكنحترم حدودي وكنحترم la loi وكنحترم خصوصا المبادئ ديالي في الحياه. انا عندي مثلا مبدا ديال راسي واحد المبادئ معينه، هذوك المبادئ كنحاول نحترمها، نعجب الاخر ولا ما نعجبوش. انا بما انني عارف راسي شنو كندير كنكمل في هذاك الشيء اللي كنديرو. حاجة اخرى، في بزاف ديال الحاجات، شوف هذيك القضية ديال كندير اللي كيعجبني، يعني valable في بزاف ديال الحاجات. الا كنتو شفتو شوية ديال les vidéos الاولين ديالي اللي عاد بديت كنكون active في la chaîne YouTube، كنت هضرت لكم على le parcours scolaire ديالي، وهضرت لكم على الخدمه، هضرت لكم على زعما ma vie professionnelle، وقلت لكم بلا le choix اللي انا le seul choix، فاش كيقول مريم شنو هو الاختيار اللي درتيه في حياتك وندمتي عليه، كنتفكر فاش قررت انني ندوز علمي في ال collège وما دزتش ادبي مثلا، alors que كلشي كان كيقول لي دوزي ادبي، وكنكتب زوين بزاف بالعربية و c'est ma passion. انا اصلا ma passion، الحلم ديالي هي نكون، كان الحلم ديالي فاش كنت صغيرة هي نكون journaliste، وفي الاخر درت داكشي اللي قالوا لي الناس اللي اثروا فيا à l'époque، ودرت داكشي. d'ailleurs ماما تحشيت بالذنب عافاك، هي كان كيسحب ليها انه حسن ليا انني ندوز علمية parce que علميين كيخدموا انا فين داك الافكار. و donc نصحتني بداكشي اللي كيبان لها مزيان، وانا تصنت ليها، وانا اللي عليا اللومه، parce que انا كنت عارفه راسي شنو باغيه، وهذه المرة الوحيدة اللي كنت عارفه راسي شنو باغية وما درتوش. درت داكشي اللي عاجب الناس بلاص ما ندير داكشي اللي عاجبني، ولحد الان تنقول je regrette، زعما je regrette. كان عليا نتصنت لراسي، كان عليا، c'est bien تاخذ les avis ديال الناس، ولكن مزيان دير داكشي اللي مقتنع به انت لداخل ديالك، باش حتى الا ما صدقش كتقول au moins جربت. كدير داكشي اللي بغيتي، الا خسرتي. الا غلطي كتقول على الاقل راني درت داكشي اللي بغيت ودابا عارفو ما مسلكش، وكتحيد داك الفكرة نهائيا من راسك. الا ما درتيش داكشي اللي بغيتي كتبقى دائما عايش ب وكون درتو دابا فين زعما كنت غادي نكون وكون هذا. donc حنا كنحترموا المبادئ ديالنا، كنحترموا الاخر وكنتصرفوا كيف ما بغينا. انا هذا هو، هكذا كنشوف راسي كندير، وهكذا باغية نبقى ندير، وهكذا غادي نعلم ولادي يديروا. احترموا الناس وما عليكم غير تعيشوا حياتكم وصافي. راكم عارفين بزاف ديال القصص قريناهم فاش كنا صغار اللي كيبينوا لك بانك الا تصنتي اصلا للناس راه ما غاتعرفش اشنو غدير. هذا كيقول لك طلع، هذا كيقول لك نزل، الاخر كيقول لك علاش مالك غادي. donc الا بغيتي تصنت للناس عمرك ما غترضيهم كاملين. الشخص الوحيد اللي تقدر ترضيه هو راسك، فحاول ترضي راسك، حاول ترضي راسك ودير الحاجات اللي مسلكين quand même بلا ما تفكر في الناس. شوف، انا ما كنقولش لكم كونوا انانيين، لا، loin de là، بالعكس. يا mon entourage peut confirmer، صحاباتي، خواتاتي، كلشي، بالعكس انا بعيدة عليا الانانية je pense. ولكن ما نكونوش انانيين، ولكن فكروا quand même في روسنا، ما نساوش روسنا، فكروا بلا سعادتنا مهمه. انت راك مسؤول اول حاجة على السعادة ديال راسك، حتى من النفس اللي عندك راه غير خلاها عندك الله، هي امانه، وحنايا غادي نتسالوا حتى على روسنا. donc بدا بعدا كاين براسك ودير الخير في راسك ومن بعد دير الخير في الناس. انا شخصيا كن gérer la relation ديالي مع الناس هكذا، كن gérer نظره الناس ليا. واحد الحاجة اخرى مهمة بزاف، كناخذ بزاف الاراء ديال الناس اللي كنثق فيهم. مثلا صحاباتي، كنسمع بزاف نجوى، حيت نجوى كتقرا بزاف، كتبحث بزاف، كتقلب بزاف، elle est très intelligente، عارفه، intelligente و elle est aussi diplomate، du coup كنتصنت ليها. مثلا شي واحد في العائلة كبير داز عليه بزاف ديال الحاجات، مثلا جداتي، واخا ما قارياش ماشي شي حاجه، الا قالت لي شي حاجة كنسمعها parce que عندها tellement d'expérience que تقدر تقول لك شي حاجة اللي تنفعك، واكيد داكشي اللي غادي تسمع من فما ما يكونش تخربيقه، tellement tu as vécu. واحد الوقيته كتجمع بزاف ديال l'expertise، l'expérience وهذا، وكتولي انسان حكيم كيف كيقولوا. مهم كنسمع للناس اللي ارائهم اللي كيبانوا لي اصلا اهل انني نسمع للراي ديالو. برا على الراي ديالو فيك شي واحد اللي انت ملي كتشوفو كتقول هاد السيد منين جا، اشنو قرا، فين قرا، كيفاش كيدير حتى كيفكر اصلا بهذه الطريقه. كيف كنقول لكم، حتى في les commentaires مثلا كل واحد كيعبر على المستوى ديالو والمستوى ديالو الفكري والثقافي خصوصا. فشوف الانسان وشوف واش هو اصلا اهل انه يعبر على رايه فيك، ماشي عامر بالعيوب وكنت focalisé على العيوب وكون احسن له، وتلقاه هو في هذاك المجال اللي باغي يجوجيك فيه، تلقاه هو اصلا ناقص في هذاك المجال اللي باغي يجوجيك. هكذا انا كنتعامل مع النظرة ديال الناس ليا، ما كنتسوقش غالبا، كنسمع الاراء ديال الناس اللي كيبانوا ليا اهل انهم يعطيو الراي ديالهم، وكناخذ الاراء ديال الكتاب، الناس الباحثين اللي قراو بزاف، اللي عرفوا بزاف. كنحاول ندير داكشي اللي كيعجبني انا d'abord، حيت مهم ومهم بزاف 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 نبقاو فرحانين، ياك ولا لا؟ نتمنى la vidéo تكون عجباتكم. قولوا لي en commentaire نتوما كيفاش جاكم déjà هادشي اللي قلت، وقولوا لي واش نتوما كيفاش كتعاملوا مع النظرة ديال الناس ليكم. voilà، الا عجبتكم la vidéo ديروا like، الا كنتو اول مرة غادي تشوفوا la chaîne ديروا s'abonner، وما تنساوش تاكتيفيو la cloche باش يبقاو يطلع لكم notifications بلا راه انا حطيت فيديو. شكرا بزاف حيت تبعتوني حتى الاخر. انا غادي نمشي نعس وليداتي ونجمع هاد la chambre parce que حدايا الروينه ما تخيلوش. نجمع شوية la chambre، غدا غادي تجي عندي نجوى للدار، غندوزو انا وياها ال week-end. تبعوني في انستغرام باش تشوفوا كيفاش دوزنا ال week-end انا ونجوى في les stories وداكشي، انستغرام كودي مريم. شكرا شكرا بزاف بزاف بزاف. تصبحوا على خير اللي كنتو شفتوا هاد la vidéo بالليل، ونهاركم مبروك اللي كنتو شفتوها حتى الغدا الصباح.